الحاج اخسرتي 5 طروحه متابعين ما عرفت مالك. ما تهضرش معايا، انا راه معصب عصبون. لا ويلي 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 الحاج ما تبكيش، الله يهديك. مالك؟ انا كنت باغي 6 نقاط. الله يهديك يا الحاج، حتى كاين 4 نقاط كاين 6 نقاط. لا 4 4 و6 6. وانت الله يهديك، التأهل مضمون والحمد لله. المنتخب ديالنا الماتش الجاي غيربح ويوليو عندنا 7 ديال النقاط. يلا. انت على من داوي؟ على النقاط ديال المنتخب في كاس افريقيا. انت شكون دوا على كاس افريقيا؟ انا راه داوي على الكسيده. الصباح دخلت في واحد الطوموبيل جاو داروا لينا constat وما يحيدوا ليا 6 نقاط. من ال permis؟ من ال permis. oui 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 oui، ولكن الخليفة على الله تفوت غير الراس وتجي فاش ما بغات. داك الشيء اللي قلت. شنو دار المنتخب ديالنا؟ انا راه ما تفرجتش. الحمد لله تعادلنا، ولكن ماركينا حنا الاولين. وفرحان ماركينا حنا الاولين، راه ماركاو هما الثانيين. ايوا حنا الاولين. ومع من كانوا لاعبين؟ ضد الكونغو. يا هي اللي دخلت فيها الصباح. ويلي لا تدخلتي في المنتخب ديال الكونغو؟ لا دخلت في هذيك الطوموبيل الكونغو. هذيك البيضة الكبيرة. هذيك المبجوغة. يا لطيف يا لطيف، وباقي صحيح، راه قباح ومايا. كيطيروا. لاباس عليك لاباس. الماتش جاي مع من عندنا؟ ضد داسيا. زامبيا، بغيت نقول زامبيا. حتى هما عالم في اللعب. الله يهديك الحاج، انت ما مفرجش في الماتش وكتخرج عينك. هذا منتخب هذا واصل نصف النهائي ديال كاس العالم، يجي يتعادل ليا مع الكونغو. حنا ما تعادلنا مع الكونغو. ومع من تعادلتي؟ تعادلنا مع الجو. الجو؟ ايه. كيفاش؟ كيشتي ديك الكوت ديفوار عندها واحد الحرارة اللهم قدرتي. حتى راه قال لك عندهم واحد الرطوبة واصلة 90%. كيشتي دابا الا كانت عندهم الحرارة فيها 40 درجة، مع هذيك الرطوبة كتولي 58. الله أكبر. قال لك لا حطيتي عا بيضة وسط ال centre تغفل عليها شوية تجي تلقاها مسلوقة. زيدي راه البيض والملحة والبزار فاطر. واللعابة الله يستر كلشي تسخف. ياك. كلشي لهت. هذاك بن محمود. مالو؟ هذاك المساعد ديال ركراك. مالو؟ هذاك مابقاش مساعد ولا قراب. يدور يفرق في المياه. هاك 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 هاك. هذاك دار الاجر ديال الاطعام وزيتينا مسكينه. هذاك الكعبي اللي ما سخفش. صحيح هذاك. لا حيت طلع جوج طلعات وسال الماتش. ياك. وسمعت وقع شي صداع في الاخر ملي سالات المقابلة مع من؟ انا راه خاسر. ايه كيشتي دوك اللعابه ديال الكونغو. معاهم ما مجهدين، ما قراتش فيهم هذيك الحرارة، شاط ليهم واحد شوية ديال السوفل قالوا اجي نداربوا. مع من داربوا؟ مع والد الكراكي. ويلي على والد. ولقاوه مسارح حتى هو مسالي قبو. اش دار؟ وتا تيش دار ليهم العفريت. اهرب خلاهم منهم نصيري. راه باقي كيفاصلوها مع درك. وسمعت هذاك المدرب ديال طنزانيا جراو عليه، ياك لاباس؟ داكشي اللي كاين. كيفاش؟ ماشي بالحمار الى غر، مني دقيناهم ب3-0 ناض كيتقبح على القجع. اش قال؟ قال لهم حقا القجع كيعطي الفلوس باش يربح في الماتشات. وشوف بالخامج الاخر. بيني وبينك عنده الصح. هني تيش واخا؟ اسيدي تيقول لك بان القجع تيعطي الفلوس باش نربحوا الماتشات. ومالو ما عطاش فلوس باش نربحوا في الماتش ديال الكونغو؟ عطا باش نتعادلوا حيت حنا اصلا كنا خاسرين. هويلي وانت مأكد من الهضرة؟ من الكرمل عندكم. والسيد اللي قالها لي قال لي زم فمك، وتا انت خصك تزم فمك والباي ديالك راه كاين. دخلني عليك والله الحاج. كلشي مضموس. وانت باش سقتي الخبار؟ من مصدر موثوق. شكون؟ قول لي الجزائر شنو دارت؟ سيدي تعادلوا 2 ماتشات والله اعلم، الله اعلم لا غيتقساو. اذا عليها من عذرهم ما يقولوا هاد الهضرة. اصلا المش ملي ما تيوصلش اللحمة تيقول لك القجع كيعطي الفلوس. هما حتى جاب المش الكاس افريقيا. راه هو اللي زقل بيلاتي مع المنتخب ديال الكونغو في كوت ديفوار ملي كانت الرطوبة 40. انا راه ما عارفش نقول، انا راه من نهار مشاو ليا 6 نقاط ديالي ديال ال permis وانا مسطي. الحاج يلا ناخذ لك شي دوليبران ولا شي حاجة. انا ماشي هو هذاك الحاج. ياك. انا باغي نمشي بحالي. تمشي بحالك؟ وليت تنهت. لا لا تما دوليبران ما تقرش فيك، انت خاصك القوي الباعث. القوي الباعث لا. نوض قلت لك. بغيت على 6 النقاط ديالي. القوي الباعث لا. ايه ما داس. هي اللي دخلت فيها الصباح. علاش؟ تا شكون دوا على الكره ولا دوا على كاس افريقيا؟ انت اش كتقول؟ هياش انت الاول، هذاك هو l'objectif. عاود خويا. الحمد لله. فاي ديالك غير وصلك.